سلام مشاهدين، كدير لاباس عليكم؟ بخير، وعواشركم مبروكه. نصايب معكم هاد الحلوة اللي مكونات ديالها بساطين، وهاد الحلوة كتجي بنينه بزاف وكتجي كترمل، كتجي رائعة. بجوج حبات ديال البيض. بسم الله، خديت جوج حبات ديال البيض، هانتوما قبصه ديال الملح حتى عندنا الذوق، كاس ديال السكر سنيده، فاني هاو فاني، وكنخلط المكونات مزيان حتى كينسجموا لي المكونات. نخلطهم مزيان ولا خلطوا بيديكم، انا خلطت بالخلاط. هانتوما راه كتعطي كمية كبيرة هاد الحلوة ما شاء الله. هانتوما كنخلط المكونات. صافي غنضيف واحد الكاس ديال الزيت. بعد ما خلطت البيض مع سكر سنيده كنزيد كاس ديال الزيت، هانتوما المشاهدين، وكنخلط عاود. كنخلط المكونات مزيان. خديت واحد المعلقة ديال النشا، معلقه عامرة ديال النشا اللي كتعطينا واحد الهشاشه وواحد التقرميشه في الحلوة. ضروري نديرو معلقه ديال النشا، راه كتجي في الحلوة زوينة. معلقه ديال النشا عامرة. وهنا غنخليكم العبار ديال السكر والطحين، نخليكم في الوصف. كنخلط مزيان. صافي غادي نضيف الدقيق الابيض. هنا كيبقى العبار ديال الطحين كيختلف على حساب البيض، الحجم ديال البيض وعلى النوعية ديال الطحين، يعني تقدروا ديروا اكثر مني، تقدروا ديروا قل مني. نخليكم العبار ديال الطحين. كيسان ديال الفورص. صافي كنضيف واحد الخماره ديال الحلويات، ما كنضيفوش الطحين دفعه واحدة، كنضيفو بشوية ونجمعو العجين، كنضيفو الطحين بشوية وكنجمعو، يعني لا باش ما تقصرش جينا نبقاو عينا مزيانه، يعني كنزيدو حتى كتجمع لينا العجين ديال الحلوة. نتوما يعني انا كنجمع بيد ويد الاخرى كنمد بها نخوي بها الطحين حتى كتجمع ليا العجين. نتوما انا خدمت معكم في القصريه، خدموها في باني وفي ساعة كتجمع. المهم كنقلم فيها، نجمع فيها، يعني نجمع فيها بالقصريه حتى كتجمع ليا العجين. كنضيف الطحين ونجمع حيت العجينة بقا طبر باقا كتهز يعني الدقيق. هانتوما كنجمع ديك العجينة حتى كتجمع ليا. هانتوما اي كلمة كنجمعها، كنجمع هذيك القصريه الجوانب ديال داكشي. صافي حتى كتجمع ليا. هانتوما من بعد ما كتجمع لينا العجينة باقا غنزيد شوية الطحين. هانتوما صافي هنا من بعد ما كنلمها يعني نجمعها كنقلبها باليد الاخرى، حيت اليد الاخرى راه لاصقه بالعجينه، ميمكنش نقلبو بها، حيت كنقلبو باليد النقية لينا شي كنقلبو بها العجينة. هنا سرحتهم بالمدلك، بعد ما سرحتهم بالمدلك كنقطع قطعت بالكاس اللي عندكم قطاعه، قطعوا بالقطاعه، انا قطعت غير بالكاس. هانتوما كنبقى نقطع على شكل هلالات، كنقطعو على شكل هلالات. ما المهم قطعتو خليتو غليظة شوية العجينة، ما رققتهاش بزاف. صافي كنديرهم على شكل هلالات وكنرتبهم في اللاطيل ديال ورق الزبدة. الا ما كانش متوفر ورق الزبدة ديرهم نيشان في الصينية. هانتوما من بعد ما قطعتهم فران على نار متوسطه ودخلت الحلوة طابت، ومن بعد ما طابت خدات هاد اللوين. هانتوما كيفاش تخرج. انا خديت الشكلاط الابيض والشكلاط الاسود اللي غنزوق به، والشكلاط الابيض غنقص ليه فيه النص. خديت درت فيه شوية الزيت ودرته بحمام مائي حتى داب ليا في الزلافه، ومن بعد ما داب كنقص الحلوة النص ديالها، والنص ديالها غنخليه هكاك، وداك السود غندير به خطوط. ديروه في شي بلاستيك، الا ما كانش عندكم ديروه في بلاستيك وكديروا خطوط اي تميكه عادية داك الشكلاط الاسود، ولا ديروه غطسوا النص ديالها في الشكلاط الاسود اللي تفضلوا. انا درتو في الشكلاط الابيض والاسود غنزوق به ندير به خطوط. صافي انا كنغطس ليه من النص ديالو كندير في الشبكة، الا ما كانتش عندكم الشبكة ديروا غير ورق الزبدة، ولكن الشبكة من الاحسن. الا ما كانتش توفرات الشبكة ديروا ورق الزبدة، حيت انا ما قدرتنيش الشبكة ودرت حتى في ورق الزبدة. كنغطس ليه معايا النص ديالهم وكنحطهم يتسقطروا، يعني حتى كنضفهم شوية، يعني نسقطرهم عاد كنحطهم في الشبكة باش ما يضيعش لنا الشكلاط. صافي حنا من بعد ما غطست ليهم النص ديالهم في الشكلاط، هانتوما كنستفهم حتى. هذاك الشكلاط ما يبقاش يعني يلصق. كنخليهم وكنديروا عليهم خطوط بالشكلاط الاسود ونخليهم حتى كيشد فيهم، عاد كنزينوهم. هانتوما كنغطس النص ديالهم ونحط. يعني الحلوة ما شاء الله خرجت كمية كبيرة. هنا الشكلاط الاسود تا هو غندوبو غندير به خطوط على داك الابيض. هانتوما كنغطس النص ديالهم ونحط في الشبكة، وحطيت حتى في ورق الزبدة. كنغطس النص ديالهم ونحط، وكنحاول انني نحيد منهم شوية الشكلاط باش ما يبقاوش يضيعوا الشكلاط في الارض، يعني ما يضيعش لنا الشكلاط. كنغطس النص ديالهم وكنمسحهم على هذا الشكل. درت خطوط بالشكلاطه السوداء، درت خطوط على هذا الشكل، ولا خذوا بلاستيكه وديروها ميكه عادية وديروا فيها الشكلاط الاسود وكديروا خطوط، راه كتجي حتى هي زوينة. صافي درت خطوط وخليتهم ينشفوا، من بعد ما ينشفوا لينا عاد غندوزو نزينوهم. هانتوما هنا كندير خطوط على هذا الشكل، يعني خطوط كنديهم ونجيبهم هكا. هانتوما نزينو بهم. بعد ما نشفات ليا غادي نحيدو وندير الحلوة خاطري في الشبكة، حيت الحلوة خرجت ليا كمية كبيرة. صافي هانتوما كتشوفوا كنزينهم ديك الشكلاطه السوداء خطوط. هانتوما صافي درت هذه ديال النقيش جديدة وغسلتها ودرت بها خطوط. ديروا بلاستيكه، حتى البلاستيكه كتجي زوينة. انا دائما كندير بلاستيكه، هاي شريتها جديدة ودرت فيها خطوط. هانتوما كندير خطوط على هذا الشكل. هانتوما وكنخليهم ينشفوا، الخايله نشفوا عاد حطيتهم وصافي. نبقى مزينة باش ينشفوا ليا الشكلاط كامل، ينشف ليا الحلوة باش هكا واخا نقيسهم ما يشدوش ليا في يدينا، ونخليوها ما ندخلوها للثلاجه لا والو، نستفوها ونقادو على الشكلاط ونخليوها تنشف. بعد ما تنشف لينا عاد ندوزو نزينوها حتى كتنشف لينا الحلوة بالشكلاط. درنا الشكلاط الابيض، درنا فوق منه الاسود، تنشف الابيض عاد درنا فوق منه الاسود خطوط وخليناهم ينشفوا. بعد ما كينشفوا عاد كندوزو نزينو الحلوة. هانتوما كنزينو، عاد غنزينها بال confiture وشوية الكاوكاو اللي حمرتوه هرمشتو. صافي هنا بعد ما نشفات ليا الحلوة كندير النص ديالها في ال confiture ندهنها بالشيته شوية، اي باش ال confiture كندير ليها شوية الكاوكاو اللي حمرتو شوية وهرمشتو. صافي كنقادهم باش كيعطينا التزيين. صافي كندهنها بشوية المربى ديال الحلوة وكندهنيهم شوية وكنديرهم في شوية الكاوكاو اللي مهرمش، راه كنضيفهم وكنحطهم هانتوما وكنزينهم بشوية الكاوكاو. زينوه حتى بالكوك، تحمصوه راه كيتحمص في المقله وتزينوه به ما بغيتوش الكاوكاو او اللوز اللي كتفضلوا. انا زينتهم بالكاوكاو اللي حمرتوه هرمشتو كنزينهم به. كندهنهم شوية بال confiture وكنديرهم في هذاك الكاوكاو المهرمش. صافي هانتوما وكنحطهم ينشفوا. هانتوما النص ديالهم هانتوما كنزيني من النص ديالهم بداك الكاوكاو المهرمش اللي حمرتو شوية وهرمشتو. كنهرمشتو ودوزتو شوية في الغربال حيت منو داك الرقيق. صافي كنزينهم به هانتوما. كنقدمها هانتوما من بعد ما نشفات. هانتوما كيفاش كتجي كترمل، كتجي رائعة. ما تنساونيش من اللايكات ديالكم فقط انكم تشجعوا ختكم.